أصحاب وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو बोतल से मैंने उठाकर रख दी जाती है वहाँ पे बोतल है على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور المستغفر له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز